خليكم جاهزين وتوقعوا في أي لحظة نكلمكم. أين سيكون اللقاء يا مولاي؟ والله إننا متحمسون لهذه العملية الرائعة. لا يزال مكان خروجكم عبر البحر غير معلوم. انتظروا حتى تأتينا التعليمات. تستطيعوا أن تذهبوا وتستريحوا الآن. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يوسف، شو تدير هنا؟ انت اللي شو تدير هنا؟ هذا زي الكتاب، ناخده في قرآن وناخده في تاخذ في شنو؟ خيرك ما تاخدش القرآن في جامعة من الشوامة ولا في خلوة من الخلوات، ايش معنى المكان هو؟ شنو قصدك بعد وادي؟ بعدين انت شو تدير هنا؟ تتبع فيا ولا شنو؟ لا نتبع فيك لواحد، من صغير انت باش نتبعك وين ماشي وين جاي. هي اللي تتبع فيك، تتبع فيك لأنها خايفة عليك وتعرفك ما تعرفش مصلحتك. من هي؟ استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. انت تاني عبدو يدير فيه هواك بردمبرة. تعال هدرز لي شو صاير بالضبط، خير ما تو نخش المقر ونعرف بروحي. لا ما تخشش. امال هاي تعال فهمنا ومن غير كذب. استغفر الله العظيم وخلاص. يوسف الكذب مش من صفاتي، احترم نفسك. باهي يا صادق، تعال هدرز لي راجل لراجل. خليها تمشي من هنا. عشان خلاها تمشي من هنا باش نوصلوا الرئيس يتبينا. خلاها تمشي من هنا، مش قلت نهدرزوا راجل لراجل؟ انت نهدرزوا في الطريق. خلاها تمشي من هنا. هذه سبلتك ولا؟ تو نحلها لك هي. استغفر الله العظيم وخلاص، استغفر الله العظيم وخلاص. شنو؟ شت تسقط قدامي. تسقط قدامي.